السلام عليكم، معكم رشيد المعيفي رئيس المجلس الترابي لمدينة إنزكان. اليوم في ملتقى المهاجر اللي كنظموا المجلس الترابي جماعة الترابيه لإنزكان بالتنسيق مع جمعية تحالف المغاربة المقيمين بالخارج. اليوم الختامي بعد واحد الملتقى لمدة 3 ايام. اليوم حفل ختامي اللي فيه المجموعة ديال الفرق الموسيقية والفنيه. اللقاء شيق جدا، الحضور غفير جدا، تنظيم محكم. اكيد ان المغاربة المقيمين بالخارج عندهم قيمة كبيرة عندنا، عندهم واحد القيمة مضافة لبلادنا، كنحبوهم وكنقدروهم. وهذا الاحتفال وهذا الملتقى ما هو الا عربون المحبة وعربون تقدير وعربون اعتراف بالدور اللي كيديروا معنا والتشبث ديالهم بلادهم والالتحام ديالهم بالوطن ديالهم والتشبث ديالهم بالوطن ديالهم. كنحييهم وكنهدي واحد السلام خاص لجميع المغاربة المقيمين بالخارج، وكنقول لهم مرحبا بكم في بلادكم وحنا معاهم قلبا وقالبا. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله. باي رئيس جمعية تحالف المغاربة المقيمين بالخارج، في إطار فعاليات ملتقى المهاجر في دورته 21 التي نظمت بإنزكان في هذه السنة. ملتقى المهاجر يتضمن ثلاث محطات. المحطة الأولى هي يوم 10 غشت، نظمت ندوة تحت عنوان استثمارات المهاجر. أما اليوم الثاني فنظمت مقابلة استعراضية بين فريق جمعية التحالف وفريق قدماء فتح إنزكان. وفي الختام هناك سهرة فنية بساحة الجماعة الترابية لإنزكان التي نظمت والتي عرفت مجموعة من الفقرات الفنية. ونشكر السلطات المحلية والسيد عامل عمالة إنزكان آيت مولاي وكل المتداخلين قصد إنجاح هذا الملتقى من مجلس بلدي لجماعة الترابية لإنزكان والحضور الكريم والجسم الصحفي وكل فعاليات المجتمع المدني بمدينة إنزكان وبمدينة شيرة. وشكرا ومرحبا بكم، حضوركم دعم لنا لنستمر في إعطاء مجموعة من الفقرات الفنية والثقافية، وشكرا. السلام عليكم، معكم خالد يوبا. اليوم كنتواجد بمدينة إنزكان للمشاركة ديالي في ملتقى المهاجر اللي نظمته جماعة إنزكان مع جمعية التحالف للمغاربة المقيمين بالخارج. الصراحة الحفل كان جد متميز وكان التفاعل مع الجمهور، وكنتمنى لهم التوفيق. كما كنبغي نوجه الشكر للسيد رشيد المعيفي رئيس جماعة إنزكان على الدعوة ديالو للمشاركة في هذا الملتقى، وكذلك عامل عمالة إنزكان آيت ملول والسلطات الإقليمية والمحلية والأمن الوطني وكل من ساهم من قريب وبعيد في إنجاح هذا الملتقى، وشكرا. السلام عليكم، الى ديتون رشيد عباسي سترابودي مازال غصات زريات السرايا تفوغلي فولكين احتفالا سماس اليوم المهاجر اللي تنظم الجمعية التحالف للمهاجرين بالديار الاوروبية اللي هي قمتنا محمد بازي دورنتو بتنسيق المجلس البلدي. رغم تشكر السيد الرئيس اللي كان السي رشيد المعيفي الاخوان الاعضاء المستشارين دورنتو الجمهور اللي حاضر نغصه ايتين زكان اللي حلانا تجار فايت التشايره ايت المسدوره ايت طراست. كل ما غير حاضر ولا تو غادي يسامح اكون يحفظ ربي الخير هذه يزري المنابر الاعلامية اللي كله غادي حاضر تبارك الله عليهم. كان مثلي بديت تبعا ماستين الثقافة، تبعا الرياضة، تبعا الفن، ارسل كامل وكدود خاصة نزريان الريبرتوار يفولكين الريبرتوار الزنزار اللي كانتورات نزري ماستينين توراريني مازال الى التجاوب بزاف دمس الجمهور غصد الجمهور ينزكان ريسبان بانه يلقى متحضر غير اللي بدا ولا وين تشيرا ولا وين طراس كلهم يتلي حاضر اكون يحفظ ربي راه وانتيني اكون يصرب حرب هي يتمهل وتوالطني ان شاء الله.